منطقة غريبة مقسومة نصفين شاقوليا، بها ما لا تتوقعه العقول. وحوش على هيئة بشر، وبشر بقلوب وحوش. تلوث وتطور، معاناة وسعادة، وجهين لعملة واحدة. أهلا وسهلا بكم في بيلتوفر وزون. Welcome humans, I'm Dragon Nita. تطور عالم قصص ليج اوف ليجندز بشكل كبير جدا. انيميشنز، كتب ومسلسل قريبا، مما يجعل التحدث عن كل العالم ومناطقه في فيديو واحد كما فعلنا في الماضي امرا مستحيلا. لذلك اليوم وبناء على نتيجة التصويت على باتريون سنتحدث على المنطقة المزدوجة بيلتوفر وزون. لماذا شكلهما كذلك؟ لماذا لهما علاقة بشكل الصناديق والشكل الجيمستون في اللعبة والكلاينت وكل شيء ولا أدري؟ تعبت قليلا في جمع واختصار المعلومات لهذا الفيديو، لذلك لو تركت اللايك وتفقدت الوصف بالأسفل سأقدر لك ذلك حقا. أوكي، فلنتطرق الآن إلى تاريخ ونشأة المنطقة تين. المدينة المزدوجة بيلتوفر وزون تسيطر على غالبية عمليات التجارة والمقايضة بين قارة فالوران وقارة شوريما، وكان الأمر على هذا الحال منذ مئات السنوات، لكنهما لم تكونا مدينتين منفصلتين هكذا في الماضي. يسي كان يوجد في الأوقات القديمة برزخ أو مضيق يربط بين قارة فالوران وقارة شوريما، به مدينة تعرف بالاسم أوشرا فازون. مضيق نشيط جدا تم فيه بناء ميناء ليصير مركز أو محور النشاط التجاري في العالم منذ آلاف السنين. صارت بعد ذلك أوشرا فازون تعرف بزون فقط، وجاء اليوم الذي أراد فيه السكان والتجار توسيع المضيق أو الممر للسماح بمرور سفن أكثر، فأنهوا بذلك التخطيطات اللازمة لبناء بوابات عملاقة تدعى بوابات الشمس، وجهزوا قنابل مصنوعة من تكنولوجيا الكامتك التي طوروها بأنفسهم. لكنهم أخطأوا في تقدير قوة المتفجرات، وانتهى الأمر بكارثة. غرقت أجزاء كبيرة من المدينة أسفل الماء، ونجت أجزاء أخرى بها الآلاف من السكان في مستويات أسفل سطح الأرض، وتحررت بها غازات سامة في كل مكان. لكن بفضل روح الرياح الغامضة المعروفة بجانا أو جنة تم تصفية الجو في زون بالأسفل وأنقذت أرواح. مع الوقت أعاد الناس بناء المدينة، وتم إعادة بناء بوابات الشمس التي أجبرت كل التجارة والملاحة عبر المضيق أن تصير مراقبة من طرف زون، مما جلب ثروة كبيرة جدا للمدينة وجعلها تزدهر بشكل كبير، مما تسبب لاحقا في تمويل نشأة مدينة بيلتوفر الجديدة في الأعلى. والاسم بيلتوفر مستوحى من النهر الذي تطل عليه المدينة، نهر بيلت. بوابات الشمس أو The Sun Gates هي بوابات عملاقة تم بناؤها لتنظيم مرور السفن، والتي كانت بداية مسيرة الثراء التجاري للمدينة. لكن بعد حادثة المضيق الشرقي الغربي أثناء بنائها ونزول أجزاء كبيرة من المدينة إلى مستويات أسفل الأرض، بقيت بعض من هذه البوابات نصف مكتملة في الأعلى، والتي تم ترميمها وإكمالها لاحقا مع نشأة مدينة بيلتوفر الجديدة. وتم تسمية بوابات الشمس بهذا الاسم كتقدير للثقافة الشوريمية للمدينة الأصلية أوشرا فازون. بسبب تلك الكارثة التي أغرقت زون، نشأ عيد جديد في المدينتين يعرف بيوم التقدم أو The Progress Day. في بيلتوفر هو الاحتفال باليوم الذي تم فيه إطلاق بوابات الشمس للمرة الأولى. في زون هو اليوم الذي يتم فيه تخليد ذكرى الأبرياء الذين فقدوا حياتهم في تلك الكارثة الجغرافية. مع سيطرة التجار على معظم مدخول زون المالي، رحلوا إلى الطبقات العليا من المدينة وأنشأوا على سطحها مدينة بيلتوفر، والتي صارت المدينة المتحكمة في كل شيء الآن، وتم ترك زون لتعاني في الأسفل وتتدهور أحوالها ببطء. لذلك فلنلقي نظرة مقربة أكثر على المدينتين واحدة. فلنبدأ بزون، والتي تعرف أيضا بمدينة الحديد والزجاج. هي مدينة هائلة تقع جزئيا أسفل الأرض بين الأخاديد والأودية التي تشكل مدينة بيلتوفر أعلاها. لا يصل الزون ضوء كثير بسبب كثافة الأدخنة وكثرة التلوث. تتخللها أنابيب عملاقة لا نهاية لها، وطابعها الهندسي كله صناعي. رغم أن المدينتين بيلتوفر وزون صارتا منفصلتين الآن، إلا أن علاقتهما التكاملية لا زالت قوية لحد ما. أموال بيلتوفر تمول آمال زون، وقوة زون الصناعية والأيادي العاملة بها تدفع بيلتوفر إلى الأمام.
يسمي البعض زون بالمرآة السوداء لبيلتوفر. تقريبا كل السلع التي تصل بيلتوفر تجد طريقها إلى السوق السوداء في زون بطريقة أو بأخرى. علماء الهكستك الكامتك والمخترعون في بيلتوفر يواجهون قوانين وضوابط أخلاقية كثيرة تمنعهم من استكشاف قدراتهم الكامنة، لكن زون ترحب بهم بصدر مشروح. سرعة التطور في التكنولوجيا بالمدينتين جعلت المستويات السفلى لزون جد ملوثة وخطيرة، لكن رغم ذلك وجد شعبها المناضل طرقا للعيش والازدهار فيها. ذكرت قبل لحظة كلمتي هكستك وكامتك. ماذا تعني بهذا يا دراغون نيتم؟ حسنا، هكستك سنتحدث عنها عندما نصل إلى بيلتوفر، لذا فلنتحدث الآن عن الكامتك. الكلمة كما حذر بعضكم هي اسم تقنية العلوم التي تدمج بين الكيمياء والتكنولوجيا Chemistry and Technology، ويتم استخدام هذه التكنولوجيا بشكل كبير في زون. لذلك نرى أن كلمة كم صارت جزءا من الحياة في زون، ويتجسد ذلك في أسماء أشياء عديدة فيها. الصعاليك هناك يدعون كام بانكس، أصحاب القوى والسلطة المالية يدعون كام بارونز، والعديد من المصطلحات الأخرى التي نراها هنا وهناك في قصص الأبطال، مثل دبابة أو صهريج تيربو كام تانك، والتي نراها أيضا كآيتم داخل اللعبة. كما لدينا مجموعة من التعريف والمصطلحات الخاصة بزون. The Zone Grey أو رماد زون هو الاسم الذي يطلق على الجو الدخاني الكثيف في زون، والذي يمكن أن يكون شديد السمية أو حتى قاتلا إذا ما تركز بكثب في مكان واحد وتم استنشاقه. يتكرر هذا الاسم كثيرا في قصص أبطال زون. زونايت أو الجمع زونايتس هو الاسم الذي يطلق على السكان المحليين في زون، مثل أنا جزائري من الجزائر، هو زونايت من زون. You get the idea. ولدينا الأوغمنتس، الأجزاء الآلية من جسم الإنسان. تعويض أو إصلاح جسم الإنسان بالآليات أمر شائع جدا في زون، خاصة بعد اقتناع الكثير منهم بأعمال فيكتور The Glorious Evolution. الجماعة الذين يتبعون فيكتور ويدعمون تطوير جسم الإنسان بالقطع الآلية يدعون بجماعة The Glorious Evolved. زون مقسمة إلى 3 أجزاء أو مستويات أساسية، سأتركها بالإنجليزية لتسهيل الأمر عليكم عند البحث على جوجل. من الأعلى إلى الأسفل، المستوى الأول Promenade Level يعد أحسن مستوى من ناحية الصحة والسلامة، به الكثير من المحلات التجارية ومراكز الترفيه. رغم أنه يلامس أسفل بيلتوفر، إلا أن الفاصل بينهما بارز بسبب الاختلاف في التصاميم الهندسية للبنايات. المستوى الثاني Intersol Level يقع أسفل السابق بطبيعة الحال. نظريا هو يمثل الحد الحقيقي بين زون وبيلتوفر، وهو أكثر المستويات اعمرارا وصخبا، أين تتم فيه أغلبية النشاطات وعمليات التجارة والمعاملات، ومنه يتواجد فيه رماد زون بكثرة. وبهذا المستوى كذلك الأسواق السوداء، الحانات، الملاهي الليلية، وأماكن أخرى خارجة عن قيود القانون. المستوى الأخير The Sump Level، وهو أعمق مستوى من زون، قذر، نتن، عاتم، لا يصله الضوء، ضيق بالأنابيب العملاقة في كل مكان، وهو مصدر رماد زون بسبب كثرة المصانع فيه. في الواقع توجد بقعة فيه كثيفة جدا بالمصانع المتلاصقة مع بعضها البعض كالأشجار، لدرجة أنه تم تسميتها بفاكتوري وود، غابة المصانع. وفي مستوى الصمب هنا تعيش الطبقة الكادحة أو العاملة من المجتمع، مثل عائلة إيكو. وبالحديث عن إيكو، جهاز الزمن الذي لديه يستعمل بلورة خارقة تعرف بكريستالة الهكس أو هكس كريستال. فلنتعرف المزيد عنها عبر التطرق إلى مدينة بيلتوفر والتي تعرف أيضا باسم مدينة التقدم The City of Progress. هي مدينة متطورة ومزدهرة تقع فوق منجرفات زون، قوتها وتأثيرها في تزايد مستمر. إنها مركز الحضارة في قارة فالوران، أين يتماشى الفن، التجارة والحرف يدا بيد. قوة بيلتوفر لا تأتي من الجيش أو القتال، لا، إنها تأتي من عقولها النابغة وتفكيرها المتحضر المتقدم. تطل مقاطعة أو مدينة بيلتوفر على البحر، وتسيطر على بوابات كبيرة تسمح بمرور السفن والبواخر التي تجلب معها سلعا مختلفة، مما تسبب بقفزة نوعية في اقتصادها.
بيلتوفر كانت ولا زالت تعيد بناء نفسها كالمكان الذي تعاش فيه الأحلام وتحقق فيه الثروات، خاصة بعد اكتشافهم واهتمامهم بتطوير تكنولوجيا الهيكستك التي جعلت من بيلتوفر حجر الأساس في العالم لطلب العلم. الهيكستك هي تقنية دمج السحر مع التكنولوجيا عبر حصد الطاقة من بلورات سحرية خارقة تدعى الهيكس كريستالز أو كريستالات الهيكس كما قلنا منذ قليل. تم اكتشافها لأول مرة في الصحاري الشوريمية من طرف عائلة فيروس، واحدة من العائلات الكبيرة المؤسسة لبيلتوفر. The Hex Crystals هي في الحقيقة القلب النابض لروح كائنات البراكرنز، شعب سكارنر، الكائنات الصنف تاع سكارنر، كائنات كبيرة تشبه الألماسات في شكلها، تحيا على قوة الكريستالات السحرية تلك. بسبب صيدها المستمر صارت البراكرنز واحدة من الكائنات المهددة بالانقراض. أدرك مستكشفو فيروس أنهم لن يتمكنوا من الحصول على مخزون كاف من البلورات لسد حاجيات البلد كاملا، لذلك شرعوا في عملية محاولة تصنيعها في المخابر، ونجحوا لحد ما في تصنيع نسخ ضعيفة منها. قاموا بتسويقها وحققوا بفضلها ثروات مالية لا يمكن تخيلها، ساهمت في جعل بيلتوفر البلد المتطور الذي هو عليه الآن. يمكن أن تقول أنهم البلد الأول والوحيد حاليا الذي اكتشف شيئا قريبا من الكهرباء في رونتارا. مثلا هذا الجهاز الغريب في الصورة هنا، زينديلوز إنكوغنيوم رونتارا. جهاز إنكوغنيوم رونتارا الذي تم تصميمه من طرف العالمة زينديلو جهاز يستطيع تحديد مكان أي شخص على الكوكب، مثل سيريبرو من أفلام إكس مان. ويقال أن العالمة فالنتينا زينديلو التي صنعته هي الوحيدة التي كانت تعرف كيفية تشغيل هذه الآلة، لكن بعد موتها في ظروف غامضة تم سرقة كل مخطوطاتها. نعود لموضوع الهيكستك. حدث شجار كبير بين جيس وفيكتور تسبب بتدمير مصنع فيكتور في زون بالأسفل، والذي كان به كريستالة هيكس أصلية وغير مقلدة. أين وجد إيكو بعضا من شظاياها لاحقا، ووصل به الأمر إلى اكتشاف قدراتها في العبث بالزمن. نظام الحكم في بيلتوفر مختلف عن بقية البلدان، ليس لديهم جيش عسكري يتم تسيير البلد أو المدينة الهائلة عبر مجلس التجار المؤسس، أي أغنى العائلات النبيلة أو العشائر الكلانز هي من تشرف على تطوير البلد وتحسين الحياة فيه للجميع. كل عشيرة لها شعارها الخاص على مستودعاتهم وبناياتهم وكل شيء. توجد خلافات طفيفة بينهم من حين لآخر، لكن لا يتركونها تتسرب إلى الشعب أو تؤذيه. أشهر العائلات النبيلة في بيلتوفر هي عائلة فيروس التي كان لها الفضل في اكتشاف الكريستالات. كميل تنحدر من هذه العائلة. عائلة ميداردا التي استثمرت وساعدت على تطوير تكنولوجيات الهيكستك لتسهيل فتح بوابات الشمس أوتوماتيكيا، مما ساهم بطبيعة الحال بتطور مضخات تصفية الهواء في كلا المنزون وبيلتوفر. عائلة جيوبارا أو جيوبارا العشيرة الممولة للمخترع جيس. عائلة أرفينو حدث معهم ومع عشيرة فيروس اختلاف ولا أدري. وعائلات أخرى لا نعرف عنها الكثير حاليا، كاد وولدر، هولوران، تاريوست، موريتشي وتوريك. علاقة بيلتوفر مع باقي دول العالم كلها جيدة عموما. تجد أسلحة الهيكستك مسلكها إلى السوق السوداء في جزر بيلجواتر بطريقة أو بأخرى، مثل سلاح جريفز. سهلت بيلتوفر عبور قوات نوكسس إلى شوريما مقابل ضرائب باهظة جدا أكيد. في شوريما يوجد الكثير من أتباع العائلات التجارية هناك، بزنس نشيط بطبيعة الحال. فبعد كل شيء بيلتوفر مبنية فوق ركام المستوطنة الشوريمية القديمة أوشرا فازون. يوجد كذلك في بيلتوفر هيئة تعرف بنقابة المستكشفين أو The Piltover Explorers Guild، يهتمون باكتشاف أسرار عالم رونتارا والتحف الأثرية القديمة واستطلاع المجهول وكل شيء. وشوريما هي مكانهم المفضل لفعل ذلك، قارة عامرة بالأسرار المدفونة. كما حذرتم، إزريل واحد من أولئك المستكشفين. وصلت فرقة من الفرق الاستكشافية تلك إلى منطقة مخفية في شرق شوريما تدعى بإشتال، تكتب بالإكس لكن تنطق إش، رايوت واي. والناس فيها غير مسرورين بدخول هؤلاء الغرباء وآلياتهم الغريبة عليهم.
يوجد في بيلتوفر وزون أيضا على الأرجح صنف من الكائنات التي تدعى ب كاتس، القطط. لكنها ليست مثل القطط من عالمنا العادي. القطط في كوكب رونتارا كائنات ذكية جدا، وبعضها قادر حتى على الكلام، ولديها حتى مكانتها الخاصة في بعض من المؤسسات والجامعات، مثل البروفيسور القط فون ييب، صنع غواصة، روبوت مدرع ميني جراندايزر ولا أدري. ولديه حتى خادمه الإنسان الخاص به. ويوجد كذلك اليوردلز والبوروز. صاروا في كل مكان في العالم هذه الأيام على ما يبدو. بما أن بيلتوفر وزون مبنيتان فوق أطلال أشرفا زون القديمة، لا زال يوجد تحتها إلى يومنا هذا بعض الأسرار التي لم يكتشفها الناس بعد، مثل الممرات الغامضة كالمتاهات أسفل مستوى في زون The Sump Level. وجدها أزريول في واحدة من قصصه على ما أتذكر. على ما يبدو ستجري أحداث أركين، مسلسل الأنيميشن لليج اوف ليجندز، في بيلتوفر وزون، وكنا سنرى فيه جينكس، فاي، كيتلين وحتى ووريك، وكان يفترض به أن يتم إطلاقه نهاية السنة الماضية أو بداية هذه السنة، لكن تم تأجيله لأجل مجهول ولا نعرف عنه أي شيء حاليا. ولمن لا يدري بعد، الأبطال المنحدرون من بيلتوفر وزون هم كالآتي: في زون لدينا فيها بليتسكرانك، دكتور موندو، إيكو، جانا، جينكس، سينجد، تويتش، إرغوت، فيكتور، ووريك، زاك وزيجز. في بيلتوفر لدينا كيتلين، كاميل، إزريل، هايمردينجر أو هايمردينجر، جيس، أوريانا، سيرافين وفاي. زيجز وهايمردينجر هما في الحقيقة كائني يوردلز من باندل سيتي، لكنهما وجدا راحتهما في بيلتوفر وزون، ويزورهم إخوانهم اليوردلز من حين لآخر، مثل تيمو يشتري فطرياته من الأسواق السوداء في زون. تيمو is a drug dealer confirmed. وكوركي من أجل طائرته لا أدري صراحة، لم يتم ضبط قصته بعد. اليوردلز ليسوا من هذا البعد، لذلك يمكن أن نجدهم في أي مكان على كوكب رونتارا. تارة هم هنا وفجأة هم هناك. بوف. أظن أن هذا كل ما تحتاجون معرفته. يوجد الكثير من المعلومات أكيد، لا أستطيع ذكر كل كبيرة وصغيرة، لذلك سنتوقف هنا. سيكون هذا الفيديو كمرجع ممتاز عندما أتحدث في المستقبل عن الشامبيونز من بيلتوفر وزون على القناة. لدي فيديو قصة إيكو على القناة الأولى قبل أن أحولها لقناة أنيميشنز، يمكنكم فيه معرفة المزيد من أسماء الأماكن في زون، مثل برج الساعة العملاق أولد هانغري. وأكيد لا ننسى شكر كبير جدا جدا للداعمين على باتريون. موسيقى جو! ما كانت هذه الفيديوهات لتكون بهذه الجودة بدون دعمهم. عبد الرحمن النعمي، مصطفى يحيى، KFC سون، وليد KSA، أحمد عقاد، و زيون سأقرأه زيون. Thank you very much. أعتذر إن كنت قد ثقبت نطق أي من أسمائكم. سأقيم تصويتا آخر على باتريون قريبا لمحتوى الفيديو المقبل، لذلك إن كنت تريد التأثير على النتيجة، التبرع ب$3 أو أكثر سيسمح لك بذلك. وإن كنت لا تملك المال أو لا تعرف حتى ما هو باتريون، لا عليك، لا يمكنك التصويت، لكن يمكنك دعمي عبر مشاركة الفيديو مع من تحب وترك لايك. مياو. شاهدوا ما يعجبكم من فيديوهاتي الأخرى على القناة. Give me the views please. لا أرفع الفيديوهات بانتظام للأسف، لذلك أرجوك لا تنسوا وجودي إن لم أرفع أي شيء في الشهر. لو سمحتم تابعوني على صفحات التواصل الاجتماعي. ضعوا في علمكم أنني لا أستعملها كثيرا ما عدا تويتر وديسكورد، لكن فولومي فيها على أي حال. أحتاج إلى الأرقام. Please thank you. رمضان كريم boys. See ya.